السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بالاونة الاخيرة نشر الفنان قاسم السيد بشخصية مدلول الشرطي، مثل ما شفتوا شباب هاي الصورة. ورجع الفنان جواد المدهش، رجع نشر هاي الكواليس مع الفنان خضير ابو العباس بشخصية شلتاق. شباب شوفوا، يعني ماكو بعد مساعد محامي، رجع الشرطي. هذا احلى خبر يا شباب اللي رجع الشرطي. يعني كانت شخصية بالجزء الخامس يعني كلش ضعيفة، حتى هو صرح على هذا الموضوع يا شباب، قال اذا انا ارجع امثل الجزء السادس انه ادخل حوار ويا عمران تميمي. وان شاء الله يا شباب تشوفون مفاجآت كلش حلوة في مسلسل بيت الطين الجزء السادس من اخراج وتأليف عمران التميمي. انا مثل ما قلت لكم يا شباب، اي شيء جديد واي شيء حصري اجيبه اصور لكم فيديو وانزله قبل لكم، وشيء صادق يعني لا كذب ولا هاي. وان شاء الله تشوفوني فيديوهات جديدة من قناة درامتي. كان اخوكم عباس الشهر، مع السلامة. مرحبا رمضان.